كنخدموش قوة الشخصية مع عائلة الراجل. كتلبدي يا بنت خالتي، كتلبدي. عندك شي تصاره خليها عندك شي طيران خليه عندك. قلت لكم كتلاحوا في les mariages وما فاهمين والو، بحال كي كنت انا شحال هادي. تمشي لابده قوة البلابلا ما كاينش، بدا تراقصوا لك فوق راسك تيا تبسمي. لاباس الحمد لله اختي، الله يبارك فيك. كي دايرة انت؟ لاباس الحمد لله. عافاك جمعي معاك اختي بغاو نلصقوا لك ال ménage. ديري داكشي، عرفتي ديري داكشي حقير ما قل ودل. الا انت عندك دارك وكتمشي عند دار فاميلة راجلك كيبغيو يلصقوا لك الشقة، ديري راسك ما كتعرفيش. هرسي كاس، هرسي طبسيل، بحال جاك هذاك بوفالج ما كتشدي طبسيل وطيحيه من يدك بكل بلاده، باش المرة الجاية يبقاو يعطيك الماعن تغسليهم. مابقاش يقول لك وزير عافاك زيدي معايا البلاطو ديال واحد في الكوزينة، نطيح البلاطو على قدو ماعنو طوس ماشي طوس. باش المرة الجاية تعلموا امهم يقول لك هزي الماعن، ولا انت من عندي دخلي في حيط وكبي عليك داكشي. كان شي قهوة، كان شي اتاي، سكري فيه جلابه لابساها ولا لابساها سكري فيه امها. لكن المرة الجاية تعلموا يقول لك هزي شي بلاطو، قول لها عرفتي قول لها شي في الدار اخوك اللي كيهز. سبحان الله العظيم، عرفتي ما كنقدش هكا، عندي واحد المشكل ديال l'équilibre، ولا عندي داك المشكل في ودني، كتجيني بالدوخه، كتجيني الدوخه ملي كنهز شي حاجة بيديا بجوج كتجيني بحال ديك الصفاره في ودني. قول لها ويلي اش كدوزاتها عليا. بدات تهزي معاها الدجاج، الشقوفه ديال الطواس هزيهم معاها. اللي مزيد من النصائح دوزي privé خلصي كلشي ليه الحل. نتوما الحمار على اختها تمشي دار اللويسات ودار العزوزه وبدات تشقى يدك بيديهم، مالا دارك زعما انت باغا تبيني لهم الحدوقيه ديالك. ملي جاو عندك دارك هذيك تكلفي المسائل ديالك، وملي جا عندك شي حد ما تخليهمش ينوضوا يعاونوك. ملي جا عندك ما ينوضوش يبداو يجمعوا معاك. ملي تكوني معروضة عندهم شدي الارض، وملي هما يجيو عندك حتى وحده ما تعاونك. جيبي bonne نخلصها 200 درهم ساعة ساعتين 3 السوايع، هي تهز الطباصل وهي تهز البلاطو وهي تهز التقل، انت عطي غير les ordres. سمعتي القراية؟ ما بقيتش نعطيكم هاد النصائح، اللي بغى هادشي يخلص عليه.